والله ما بي مصطفى موجود صديق. السلام عليكم مصطفى. شلونك مصطفى؟ شو صحتك؟ صديق شلونك؟ شو اخبارك؟ زين الحمد لله. انت وين رايح مصطفى؟ للقرمة نعمل التمر. تمر خوش. شو بدي مسعود؟ والله ما بي امشي موجوعات ذا. نزار ده هو بجن. حياك الله عمي. عم حاجي الحادث يوقف ثواني. عذرات ايش؟ وين عم بالعباس حتى راسي ما حاج. هسه خلنا نذكر الله بلدنا الظهر ب 12 بالوحده لهذه. لما عمدني ما ادري ايش بيها خل يوقفي وشوفيها توجعني كل ما انضرب توجعني كل ما انضرب خليهم ينزلوني توجعني حيل خليهم ينزلوني توجعني حيل زحمة بجي ما بين الغروب يلا خل نستراح والناقة فاحت الدرب والناقة فاحت خليهم رجعني عم خليهم توجعني حيل انتوني زحمة بجمع بيني زحمة بجمع ديني ذاك رافع الراس اردك المايه الموفق الاستاذ السيد علي محمد عزيز ديني ذاك رافع الراس اردك المايه راس ابوي بيا ذنبي اهتز يا عمه راس ابوي بيا ذنبي اهتز يا عمه خذيني ذاك رافع الراس اردك الماء راس ابوي بيا ذنبي اهتز يا عمه راس ابوي بيا ذنبي يهتز يا عمه ارد حاجي بلك اشوفي بقلب رحمه ارد حاجي بلك اشوفي بقلب رحمه راس مو رايه ترى من الهزيل جمال راس مو رايه ترى من الهزيل جمال ارد نروح ويلي ارد حاجي شارع روح معنا ارد حاجي بلك اشوفي بقلب رحمه راس مو رايه ترى من الهزيل جمال راس مو رايه ترى من الهزيل جمال الراس خلى يعيده والماي لا مريده الراس خلى يعيده والماي لا مريده شو ماي هم ما ينشرب
شماي هو ما ينشروا خليهم الدمعة خليهم ايدك صوتك توجعني حيل زحمة